الله. السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. ونبداو اليوم غادي نخدم معكم لاباج 152 اللي العنوان ديالها هو ليكسبريسيون دو لا كوز اي دو لا كونسيكونس. هنا عندنا دو ريبليك، عندنا ريبليك ديال جيستان وعندنا ريبليك ديال لاجو غراي. اول ريبليك اللي هو ديال غراي، ريبليك دو غراي اللي فيه قال tu as dit l'affaire est tellement claire qu'on le réglera avant la fin de la journée. مي قال له هنايا لافير يعني القضيه واضحه، خصنا نساليوها في التالي ديال النهار. هنايا وهذاك انسبكتور جيستا شنو قال؟ Je l'ai dit parce que je le pensais. Agent Gray, mais c'était sans compter sur l'imprévu. يعني شي حاجة غير متوقعة. هنا الأسئلة ديال النص، الأسئلة ديال هاد لي ريبليك، لي دو ريبليك اللي هما قال لك هنا dégage la situation de communication en السؤال اللي كيف ما قلنا تقطع ليا الصوت. دائما نكمل لكم dégage la situation de communication en répondant aux questions suivantes. يعني قال لك نجاوب على هاد الأسئلة هادو. تحفظوا غير هاد الاسئله، بقاو غير تحاولوا غير تقراو هاد الاسئله وتجاوبوا عليهم يعني، وتعاودوا ان شاء الله. يعني ان شاء الله يجيكم الفروض ساهلين وحتى الجهوي يجيكم ساهل ان شاء الله الموحد يا رب. المهم نكملوا. قال لك هنا كيبار، شكون اللي كيهضر؟ اجون غراي. اكي مع من كيهضر مع جيستان. او فين كيهضروا؟ او يعني المعنى ديالها فين كيهضروا دوفو لا ميزو دالفريد، يعني قدام لا ميزو الدار ديال الفريد. دو كوا على من كيهضروا؟ دي مورت دالفريد اي سا فام، كيهضروا على الموت ديال الفريد و سا فام. يعني هذا هو المشكل اللي عندهم ديال القضيه اللي دابا خصهم يساليوها. قال لك من هنا للعشيه. السؤال الثاني قال لك لي اي كلاس لي كونستيتيو دي فراز سوليني دون لي دو ريبليك. هنا شنو قال لك؟ قال لك قرا هاد يعني تقراهم وكلاسي لي كونستيتيسيون، تقرا هادو ولي يعني لي كونستيتيسيون دي فراز، يعني يعني شنو كيتضمنوا دوك لي فراز اللي مسولينين، يعني مسطرين عليهم فين؟ في دوك يعني في دوك المدورين كما كتشوفوا، يعني كيتسموا هادوك ريبليك. شنو قالك في الاول؟ قالك ريبليك ديال غراي. غنمشيو للريبليك الاولى اللي هي ديال غراي. قالك بروبوزيسيون برينسيبال. شنو هما لي بروبوزيسيون برينسيبال؟ شنو هي بروبوزيسيون برينسيبال؟ هي اللي كتكون في الاولى اكثريه، كتكون جمله عاديه اللي هي لافير اي تيلمون كلير. هذه هي لا بروبوزيسيون برينسيبال. شنو هي لا موين او ليكسبريسيون اللي استعملوها هنا؟ هي تيلمون كو. proposition subordonnée اللي هي on la réglera avant la fin de la journée. شنو دابا نمشيو لا ريبليك ديال جيستان. قالك جولي دي، هذه هي الريبليك هذه اللي فيها proposition principale. شنو l'expression او الموين اللي استعملوا؟ هي parce que. شنو proposition subordonnée؟ هو je le pensais. نمشيو لثالثا. quelle question faut-il poser pour trouver la proposition subordonnée dans l'énonce de l'inspecteur Gistin. قالك شنو هو السؤال اللي يمكننا نطرحه باش كتلقى يعني الجواب؟ شنو هو السؤال اللي يمكننا نطرحه باش نلقاو الجواب في هذاك ديال جيستان اللي هو pourquoi. قالك نمشي نكملو رابعا. قال l'expression utilisée établie ان رابور، يعني هاد الاكسبريسيون اللي استعملنا اللي هو بوركوا. قالك يعني شنو هنا؟ عطينا ثلاثه الاختيارات، يعني عطينا لا كوز دو كونسيكونس اي دو بوزيسيون. عطينا ثلاثه. شنو هنايا بوركوا؟ يعني على من كتجاوب على لا كوز، يعني دو كوز. نمشيو رابعا. خامسا غودي لا ريبليك دو جيستان اون يوتيليز كار. قالك يعني دي هو لو فيرب دير. قالك قرا لا ريبليك، يعني ولي عاود ولي قرانا هذاك لا ريبليك ديال جيستان اوني باستعمال شنو؟ باستعمال كار. شنو نقولوا؟ هو جو لي دي. شنو عندنا تما؟ جو لي دي باسكو. مي احنا قلنا نغومبلاسيوها باش بكار. دونك شنو نديرو؟ جو لي دي
car je le pensais. يعني غير عوضنا، ما درناش حاجه زعما اللي ما كايناش، حاجه سهله. نمشيو سادسا، قالك quelle question faut-il poser pour trouver la proposition principale dans l'énoncé de l'agent grave. قالك شنو هو يعني شنو هو يعني كيستيون اللي يمكننا نطرحو باش كنلقاو الجواب. هو pour quelle conséquence، يعني شنو هي النتيجه. شنو قالك سابعا، قالك ليكسبريسيون ايتيل، يعني هاد ليكسبريسيون اللي حنا قلنا هو pour quelle conséquence شنو هو، واش دو كوز اولا دو كونسيكونس اولا دو بوزيسيون. باين دو كونسيكونس. نمشيو هنا ثامنا، غودي لا ريبليك، عاوتاني نفس بحال خامسا قالك غودي يعني تولي تقرا لا ريبليك دو غراي اون ايتيليز سيكو. شنو كان عندنا حنايا، عندنا تيلمو، مي دابا قالك سيكو. شنو نقولوا لافير اي سي كلير كون لا ريغلورا. ونكملوا. تاسعا قالك مي ان كروا dans la case convenable et entoure les moyens et les modes utilisés. يعني شنو قالك غادي تصوب كروا في لا كاز convenable يعني المناسبة، وغادي ندورو لي مويان اي لي مود utilisés، وغادي ندورو على لي مويان اللي استعملوا، يعني لي مويان ديال لا كوز و لا كونسيكونس اللي هما دابا نشوفهم في جوغوتيان مزيان. هنا غادي تفهموا، وفي جوغوتيان تزيدوا تفهموا، وفي لي كيسيون اللي موراهم غتفهموا مزيان ان شاء الله. نبداو باش نشرح لكم هاد الطابلو. قالك vos empreintes ont été relevées sur l'art du crème donc vous êtes le coupable. شنو قالوا في هاد الجمله هادي؟ قالك vos empreintes، شنو هما vos empreintes؟ ديجا قرينا هاد ليكسيك بوليسي. empreinte هما هادوك البصمات، اون ايتي رولوف يعني استخرجوهم سور لارم يعني استخرجوهم من السلاح ديال الجريمه كريم. دونك شنو دونك فوزيت لو كوبابل يعني النتيجه، يعني غنمشيو لا كونسيكونس. هنا قالك لا بوليس لا arrêté car il leur avait menti. قالك لا بوليس وقفوه لحقاش كذب عليهم. دونك لا كوز يعني السبب شنو هو، لحقاش كذب عليهم. نمشيو قالك سي لو جيج لافي كونداني سي باسكيل افي دي بروف ايريفيتابل. قالك لو جيج لافي كونداني يعني قالك هنايا لو جيج يعني دانو سي باسكيل علاش، سي بوركوا سي يعني كنطرحوا علاش هنايا يعني بوركوا سي باسكيل افي دي بروف ايريفيتابل لحقاش هو عنده ادله يعني ادله قويه ايريفيتابل دامغه. قالك هنايا لو دونك هادو غنكوشيو كوز هنا يعني السبب، اصلا حنا طرحنا بوركوا يعني غادي لا كوز. قالك لو كريمينيل ا كومي سي تاساسينا اوريبل ا كوز دو لا جالوز. قالك هنا لو كريمينيل المجرم ا كومي يعني ارتكب الجريمه ديال ارتكب جريمه فظيعه باش بوركوا يعني شنو هو السبب، يعني لا كوز شنو هو السبب دو لا جالوز بسبب الغيره دو لا جالوزي. غنكوشيو لا كاز ديال لا كوز. grâce à son flair le détective a pu démasquer le malfaiteur. قالك بفضل يعني الذكاء اولا الذوق ديال لو ديتيكتيف يعني انه كيعرف يعني يخدم مزيان. ابي يعني لو فير بوفوار يعني استطاع ديماسكي يعني ماسكي هو يعني ماسكي هو يعني القناع، مي ديماسكي يعني يزول لو مال يزول يعني داك القناع لو مالفيتور يعني يزول القناع المجرم. لو مالفيتور هو المجرم. كون يعني غنكوشيو لا كوز يعني باينه هنا قالك غاسا يعني بسبب يعني الذوق ديالو داك يعني السطع يعني بوركوا يعني باش يزول القناع ديال المالفيتور. كوم il y avait beaucoup de brouillard les témoins n'ont pas réussi à décrire le suspect. قالك نظرا لوجود ضباب
يعني بزاف بوكو دو برويار، يعني الضباب بزاف. لي تيموان، شنو هما لي تيموان؟ هما الشهود. نو بابي يعني ما استطاعوش انهم يديكريغ يعني يوصفوا لو سيسبي يعني المشتبه فيه. يعني باش بوركوا لحقاش كان الضباب بزاف. دونك لا كوز نمشيو جو روتيان. قال complète par les mots suivants. Pourquoi? Subjonctif. Non. Quelles conséquences? Indicatif. قالك la cause répond à la question. حنا ديجا قلنا تما على من كيجاوب على السؤال ديال pourquoi. La cause répond à la question pourquoi. On peut l'exprimer avec différents outils de la يعني يمكن نستعملوه بزاف ديال الادوات. هنا عطينا conjonction et les élocution conjonctif et les modes. les modes هما اللي كيكونوا l'indicatif subjonctif infinitif يعني هادو les modes. شنو ما قالك هادو؟ قالك عندنا comme puisque parce que c'est parce que vu que ce prétexte que des moments que. هادو فين كنستعملوهم في l'indicatif. l'indicatif يعني سهل، هما اللي فيه. دابا نصور لكم نحط لكم، ولا تمشيو تدخلوا غير الانترنت ديروا انديكاتيف يطلعوا لكم لي طون. كيكون فيه لامبارفي، بريزون، باسي سامبل، باسي كومبوزي، فيتور سامبل. يعني هادو كلهم كيكونوا في الانديكاتيف. شنو هنا قالك؟ نو كو، نو با كو، سو ني با كو. هادو فين كنستعملوهم؟ في سبجونكتيف. قالك غومارك، مزيان هاد غومارك راها ضروريه ديروا فيها attention. La proposition subordonnée se place avant la proposition principale quand elle est introduite par comme et par si parce que. قالك la proposition subordonnée se place avant la proposition principale. قالك la proposition subordonnée يعني se place avant قبل من la proposition principale quand عندما إلي introduite. فوقاش منين يعني introduite يعني منين كتسبق، منين كتكون مسبوقة comme أولا سي باسكو. ضروري هانتوما تفهموها في الجمل اللي جايين مزيان. يعني لي زيكزيرسيس هما اللي كيخليو هذاك المعلومه تزيد ترتب. المهم منين كتكون كوم و سي باسكو يعني الجمله كتغير ماشي كما الجمل العاديين. شنو قالك هنا عاوتاني ليكسبرسيون غراس ا اي ا كوز دو سون سويفي دو نون. هاد غراس ا و اكوز اكوز لقيتوهم خصهم ضروري تبعهم بنو، ضروري هادو بنو. دابا نشرح لكم شي اكزامبل باش تفهموا. بحال دابا باغ اكزومبل هنا قالك لو ديتيكتيف ا ديميلي لينيغم دو ليستوار اي لي انتيليجون. بحال هذا باش نشرحها لكم دابا باش من ترسخ لكم وعاد نوليو نديرو. شنو قالك هنايا؟ هنا درنا كوم لانتيليجون يعني اصلا بعدا حاجه واحده اخرى غراس يعني كتكون بحال شي فضل يعني بفضل يعني شي حاجه زوينه. مي اكوز كتكون شي حاجه خايبه يعني شي حاجه يعني كيقولوا بسبب هذاك باغ اكزومبل. او غراس بفضل يعني شي حاجه زوينه. هنا قالك لو ديتيكتيف اديميلي لينيغم دو ليستوار الي انتيليجون يعني هنا شي حاجه زوينه. دونك شنو نستعملو يعني نستعملو شنو نستعملو غاس او لا اكوز؟ نستعملو غاس لحقاش انتيليجون وخصنا ضروري نردوها لو نو. حنا ما عندناش هنا نو، عندنا يعني فيرب. دونك خصنا نردوها نشوفو لو نو ديالها. شنو هو لو نو ديال لا انتيليجون؟ هو لانتيليجونس. دونك نديرو le détective a démêlé l'énigme de l'histoire grâce à de l'intelligence يعني بفضل هذاك الذكاء ديالو. هنا نزيدو نكملو. قالك هنا لا كونس نمشيو للبارتي الثانيه ديال لا كونسيكونس هي ريبو على لا كيسيون. كاين كونس نغومبلاسيو ديك الفراغ اللي عندنا بكاين كونسيكونس. كيسيون هو كاين كونسيكونس يعني شنو هو
شنو هي النتيجة؟ on peut l'exprimer de différentes manières يعني يمكن نستعملوها يعني بطرق بزاف. قال conjonction et locution conjonctif les modes هنا tellement que c'est que donc au point que فين هادو كيكونوا في الانديكاتيف. هنا قالك de telle sorte que de telle manière que هادو فين كيكونوا في الانديكاتيف. هنا قالك de manière que trop peur que assez peur que هادو فين كيكونوا في سبجونكتيف. نمشيو هنا je m'entraîne. هنا في الكيستيو شنو قالوا؟ قالك relie les propositions suivantes de manière à exprimer d'abord la cause puis la conséquence. قالك غادي تولي غولي يعني غادي تولي تقرا هاد لا غولي يعني بحال تلاقي بيناتهم هاد الجمل هادو حقاش هنا راه عطينا جوج جمل يعني دو فراز غادي تلاقي بيناتهم هاد لي بروبوزيسيون سويفونت دو مانيير بواحد الطريقه. شنو هي؟ اول حاجه غادي تستعمل دابور لا كوز من بعد منها تستعمل لا كونسيكونس. انا راني مصوره لكم الجمل ونتمنى تفهموا شنو قال لك هنايا. لو ديتيكتيف ا ديميلي لينيغم دو ليستوار. شنو استعملت هنا؟ استعملت كار الي انتيليجون يعني هذه لا فراز ديال لا كوز و لا كونسيكونس. دابا نحولها لا كونسيكونس اللي هي قالك لو ديتيكتيف اي انتيليجون دونك il a démêlé l'énigme de l'histoire. شنو الجملة الثانية؟ le criminel a été condamné à 2 ans de prison parce qu'il a commis un meurtre odieux. يعني le criminel condamné يعني الكريمينيل a été condamné تحكم عليه ب12 عام ديال الحبس. لو بريزو هو الحبس parce qu'il a commis un meurtre odieux حقاش ارتكب واحد الجريمة يعني شنعاء خايبة يعني خايبة. لو كريمينيل ا تيلمون غادي نديرو دابا لا كونسيكونس ديالها. لو كريمينيل ا تيلمون كومي ان مورتر اوديو كيلا ايتي كونداني ا 12 ans دو بريزون. مشيو الثالثة قالك لو كوبابل نو بو با اتر ان اوم. قالك هنا شنو استعمل هنا؟ انا استعملت هنا كوم باش تفهموا ديك لي جوغوتيا اللي قالك لا تسبقت بكم شنو نديرو. قالك كوم لو كوبابل نو بو با اتر ان اوم. قالك هنا يعني لحقاش لو كوبابل ماشي ما كانش راجل شنو sur la scène du crime on distingue des traces de chaussures. لحقاش لقاو يعني البصمات ديال الرجلين ديالاش ديال المرأة دي chaussures de femme. هنا قالك sur la scène du crime دابا نديرو لا كونسيكونس. sur la scène du crime on distingue des traces de chaussures de femme. par conséquent نستعمل par conséquent le coupable ne peut pas un homme. قالك sur la scène du crime on distingue des traces de chaussures. قالك في la scène du crime يعني في مسرح الجريمة لقاو دي تراس ديال يعني شوسير يعني زطامي ديال يعني ديك الزطامي ديال البصمه يعني ديال الحذاء يعني ديال المراه. باغ كونسيكون لو كوبابل حقاش لو كوبابل نو بو با ان اوم يعني ميمكنش يكون راجل. شنو قالك هنا؟ دي مومون رابعا دي مومون que tu sais bien que ce n'est pas lui qui a commis ce crime. Pourquoi l'accuse tu as tort. شنو استعملنا هنا؟ دي مومون que pourquoi نمشيو لا الجملة يعني باش نحولوها. pourquoi l'accuse tu as tort tant que tu sais bien que ce n'est pas lui qui a commis ce crime. نمشيو خامسا personne n'a pu déterminer les causes exactes de l'explosion cause ça si passé vite. قالك personne n'a pas pu يعني حتى شي personne
ما قدر يعني ديتيرميني يعني باش يحدد او يشوف شنو هو السبب اكزاكت، شنو هو السبب لي كوز اكزاكت دو ليكسبلوز يعني هو ديال الانفجار. لحقاش داكشي سي باسي فيت، لحقاش داز داكشي بالزربه. سا سي باسي فيت دو تيل نمشيو دابا نحولوها. سا سي باسي فيت دو تيل مانيير كو، دو تيل مانيير درنا شنو استعملنا هنا de telle manière يعني la moyenne de telle manière personne n'a pas pu déterminer les causes exactes de l'explosion. حقاش داكشي وقع بالزربه، داكشي علاش حتى شي واحد ما قدر يقول شنو هو السبب. غنمشيو je développe et je réinvestis. Exprime des relations de cause à effet entre les faits suivants. قالك elle résout cette énigme. عملة تمشي مع لو ديتيكتيف اي تري انتيليجون، يعني قدر انه يحل يعني اللغز. لو ديتيكتيف اي تري انتيليجون حقاش هو يعني انتيليجون. قالك لو témoin avait l'intention de brouiller les pistes de l'enquête. غتمشي مع probablement c'est lui le coupable. هنا قالك les enquêteurs ont trouvé ses empreintes sur le lieu du crime، يعني المحققين المفتشين لقاو البصمات يعني في مكان الجريمة. معنا تمشي مع ce qui fit de lui un suspect. شنو هنايا elle a commis cet horrible crime. غتمشي مع elle a eu 5 ans de prison ferme. Il n'y avait pas assez de preuves pour l'inculper. L'affaire a été classée. Les événements se sont déroulés très vite. الأحداث يعني مشاو يعني داروا يعني حد السرعة très vite. مع personne n'a pu comprendre. نتمنى تكونوا فهمتوا وبالتوفيق لكم، ونتمنى لكم النجاح، وما تنساوش ليا اللايك والاشتراك كيف العاده باش يوصلكم دائما الجديد وتشجعوني، وكنبغيكم والله يحفظكم وبالتوفيق لكم ان شاء الله.